السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الطاس تاع رويال شوكولا. دونك رويال شوكولا سي ان غاتو غلاس افيك واحد لاكوش مقرمشة كروسيونت. دونك غنحتاجو لا جينواز، موس الشوكولا نوار و لو كروكون. لا جينواز 4 البيضات، 100 غرام ديال السكر، 100 غرام ديال الدقيق وساشي ديال بودر كاكاو. اول حاجه الشروط الاربعه اللي اتفقنا عليها دائما. الشرط الاول العبار يكون مضبوط. بالنسبه للجينواز ديما تنقولوا عليها الشرط الاول العبار يكون مضبوط. الشرط الثاني البيض والسكر غنطربهم 5 ديال الدقائق. البيض والسكر نطربهم 5 ديال الدقائق. الشرط الثاني. الشرط الثالث نضيف الدقيق وبودر كاكاو. نقدر ندير خميره، بغيت نديرها ما نديرهاش، ما بغيتش ما نديرش لا ريفير. الشرط الثالث من تحت للفوق، دونك غنضيف من تحت للفوق. كنحبس الطراب باش نبدا نضيف الدقيق من تحت للفوق حتى تيتجانس الخليط. والشرط الرابع هو الفران، خصو يكون سخون، اتفقنا عليها. خاصني ندخل لا جينواز ديالتي الفران وهو شاعل سخون. انا دابا تنشرح لكم الدرس واش علاش الفران، باش نجي فين ديماري البيض ديالي ونخلط حتى يكون الفران وصل 200 درجه وندخلو ليه لا جينواز. دونك نبداو بالتسبيق ديال لا جينواز هو الاول. اذا ندوزو لا جينواز، دقيق 100 غرام مع بودر كاكاو غنجمعوهم. قلنا البيض مع السكر نطربوهم 5 ديال الدقائق. الفران ديالنا راه شاعل واجد، ونتسناو 5 مينوت ونضيفو الدقيق وندخلو كلشي الفران. اذا بعد ما طلعت لنا لا جينواز ديالتنا غادي نبداو تنضيفو لا فارين مع بودر كاكاو من تحت للفوق كيف العاده. دونك نخلطو لا جينواز ديالتنا ونخوها فوق من يا اما فوق ان بابي كويسون ولا سير بات اللي بغينا، مكاين حتى مشكل. الفران ديالنا ديجا شاعل واجد. وندخلوها الفران وتوجد بعد الدقائق 200 درجه. اذا بالنسبه للكروكون عندي الشوكولا 100 غرام، فيتين، براليني والزيت. اول حاجه ندوب الشوكولا السوداء ونزيد عليها الزيت، نديرها تذوب. كيف تذوب هاد الشوكولا مع الزيت نضيف عليه براليني، نضيف عليه الفيتين، نخلط كلشي ونلوح كلشي فوق من الجينواز وسط من الكاري. هنا نشوفوا العمليه. اذا من بعد ما ذوبنا الشوكولا مع الزيت نضيفو ليه البراليني. مع ان البراليني اختياري، الا بغيناش نضيفوه ما نضيفوش. كيف كنضيفو البراليني كيتطلق لينا مع الشوكولا ومع الزيت مباشره. نحركو مزيان حتى غادي يطلق لينا مع الخليط. نضيفو البراليني هو الاول، ها هو تطلق لينا البراليني مع الشوكولا مع الزيت. ومن بعد نضيفو الفوتين. انا حصلت على لو كروكون. نخلط مزيان من تحت لفوق. خاص الحبات ديال الفوتين كلهم يقيسهم الشوكولا باش الا دخلوا ليا للثلاجه ما يخرجش كيتفرت، يخرج لي طبقه وحده ينكوش وحده. والدور ديال الزيت هو انه ما تيخليش ليا الشوكولا يقصح وتكون هاد الطبقه المقرمشه حجره قاصحه بزاف. اوكي غادي ندخلو هاد فوق من الجينواز اللي ديجا درناه في كادر. اذا مباشره تنضيف الفوتين على البسكويت ديالي اللي قطعته قد من لو سيركل مربع ولا دائري ولا اللي يعجبني. دونك كنيطاليه بهذا الشكل باش يشد البلاصه ديالته باش يكون عندي طبقه. دونك نحاول ايطاليه بهذا الشكل هذا وكتولي عندي طبقه ديال الكروكون. اوكي ندخلو الثلاجه يبرد. ندخلو الثلاجه يبرد مزيان يجمد، يشد فراسو. ومن بعد غادي نخوي عليه لاموس. اذا غندوزو لاباطا بون 6 ديال اصفار البيض غنطربوهم في نفس الوقت. 400 غرام ديال السنيده في كاسرول،
الماء بالاحبار فقط نفزكو داك لو سكر هو هذا ونحركو مزيان، وضروري نفزكو لو سكر كامل ونمسحو الجوانب ديال لا كاسرول، ما نخليو فيها حتى شي جزء ديال السنيده. نحاولوا نديرو الشتاء في الماء ونمسحو الجوانب ديال لا كاسرول ديالنا ونشعلوها فوق النار. اذا دائما تندير الشتاء لو بانسو وتنحاول نمسح الجوانب ديال لا كاسرول ديالي باش لو سكر ديالي ما يتكروطاش ليا ويخرج ليا كيفاش. دونك غنشعلو عليه حتى يدير الغليان ويزيد واحد 5 ديال الدقائق ديال الغليان ونخويه على جون دوف وهو مطرب، يعني ندوزو نطربو جون دوف ونضيفو عليه السكر. إذا غندوبو الشوكولا نوجدوها، الجيلاتين درناه في الماء رطاب، ومن بعد ملي غادي ندوبو الشوكولا نوجدوه، ندوبو الجيلاتين نوجدوها، نكملو لا باط بوم ونشوفو التتمه تاع كريم فريش غنطلعوها ان شاء الله ونشوفو التتمه. اذا بعد ما درنا الشوكولا دوب درنا الجيلاتين حتى هو في الماء وجدناه غندوبوه، من بعد درنا لا باط بوم كنوجدو فيها باقي السيرو ما طابش، غادي نطلعو لا كريم فريش حتى نوجدو 4 المكونات غنوجدوهم كاملين ونشوفو المونتاج كي داير. لا كريم فريش سون سكر بدون سكر، لان عندي 400 غرام في لا باط بوم غنخدمها مع لا كريم فريش وغنضيف عليها باش يلا تقاد عليها حلاوه. دائما بالنسبه لا كريم فريش نصيحه لكم ما تطربوش بهذا الشكل وتخليو الطراب خارج، ديما الفوي يدخل ليا وسط لاخر، دائما الطراب وسط لا كريم فريش بهذا الشكل هذا. ما نخدموش بالطريقه هذه وانما بحال هكا باش نقدر تطلع لي لا كريم فريش بسرعه. اذا طلعنا لا كريم فريش ما طلعناش بزاف، فقط فويتي كتسمى فويتي، واخا باقا مطلوقه ولكن طالعه شي شويه. نخليوها نكملوا لا باط بوم ديالنا ونكملوا الخليط. بين 112 114 درجه كيلومتر باش نضيف السيرو فيه خير. ما سكتوش عليها، فقط سكت عليها باش نشرح لكم، فقط وقفتها باش نشرح لكم. كنخليوها كتخدم حتى كتبرد. دابا راه سخونه بزاف، عندي 114 درجه، كيخصها تبقى تخدم ما حتى كتبرد، ما حد لا باط بوم كتقال. اذا عندنا الجيلاتين دايبه، ما خصناش ندوبوها على اتساع وتبرد لينا، الا كانت بردات نعاودو ندوبوها. جيلاتين دايبه نديروها غير في بان ماغي، ما نديروهاش فوق البوطه مباشره باش ما تحرقش لينا. دونك الجيلاتين دايبه، الشوكولا دايبه حتى هي، الا كانت قساحت نعاود ندوبها. كريم فريش فويتي ماشي طالعه، ماشي متماسكه، ماشي سيغي، ولا باط بوم هي هذه. دونك لا باط بوم اول حاجه ندير نضيف لا كريم فريش على لا باط بوم. اول خطوه هنا ما عنديش ان بروبليم، ما عنديش مشكل، ما غاديش تخسر ليا لو ميلونج ديالي، ما غاديش يخسر. دونك انا ضفت لا باط بوم على لا كريم فريش. هنا الا خويت الجيلاتين مشكل، لان غادي تجمع ليا، خصني انا ندخل عند لا جيلاتين بحال هكذا واحد شويه ديال الخليط، نحرك مزيان لا جيلاتين مع لا موس اللي دخلت عندها، ومن بعد نضيف كلشي في لاباغاي ديالي. نفس الشكل بالنسبه نحرك من بعد ما ضفت الجيلاتين، ولكن الجيلاتين ما درتهاش بوحدها، دخلت عندها بالخليط واحد شويه، شي تقريبا واحد 100 غرام، وخرجت كلشي. هنا الشوكولا الا خويتو على لا كريم يمكن يقصح ليا الشوكولا. دونك احسن حاجه ندير ندخل عند الشوكولا بواحد شويه ديال الميلونج ونحرك مزيان لو شوكولا ديالي، نحركو مزيان حتى الا بان ليا قصح ليا الشوكولاط هنايا ولا تحبب، عندي فرصه فين نعتق الموقف، يمكن لي نعاود ندوب ونسخن. ولكن الا خويت الشوكولا على لاموس كلها وتحببات ليا نبقى عندي ما نعتق. دونك ندخل عند الشوكولا دابا ولا بحال انغاناش، ما عمرو باقي يقصح ليا وسط من لا كريم، يعني وسط من لاموس. الا بان ليا هنا تحبب ليا وتحجر، عندي فرصه انني نعتق الموقف ونعاود ندوبو شي شويه فوق النار.
لاحظتوا هو ولا بحال اون صوص شوكولا. هذا دابا الا خويتو على كونتيتي كثيره ما يقصحش ليا، غيعطيني فرصه انني لاموس ديالي تكون ملسه وتكون ليس. هادو هما النقاط المهمين. لاحظوا دونك غنبقى تنضيف كون درت غير الشوكولاط بوحدو ما نجي فين نخويه وندز سباتي حتى يكون قصاح ليا. دونك فوالا لاموس ديالي ها هي ليس، ما غاداش تقصاح، غتكون بالشكل اللي انا بغيتو. تري بيان. دونك موس الشوكولا ديالتي هي واجده كاينه، غادي نخوها في الكادر ندخلوها المجمد ليله كامله ونديرو لها لا فينيسيون ديالها. اوكي دونك الفيتين ديالنا هو برد كان في المجمد. لاموس ديالتنا ها هي كاينه، غادي نخويو لاموس ديالنا فوق من الفيتين وندخلو كلشي كونجيلاتور يجمد ليله كامله، ومن بعد نديرو ليها فينيسيون. مغاديش نحتاجو سباتشي كودي لان لاموس ديالتنا مخلوقه بالشكل اللي حنا بغيناه، فقط غادا تدخل المجمد ليله كامله ونديرو لها لا فينيسيون والديكوراسيون ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله، مرحبا بكم معنا في الفينيسيون ديال رويال شوكولا. اليوم غادي نشوفوا رويال شوكولا غادي نقطعوها دي طرونش، يعني طرونشيات دي طرونش في لي لونغيت. غادي نحتاجو لا غاناش باش نبوشيوها فوق الطرونش، ونحتاجو ان كروكون يعني شوكولا واللوز محمر والزيت نطرومبيو فيه، نغطسو فيه هذاك لي طرونش ديال الرويال، نقلبوهم تيبردو، وفوق من هذاك لو كروكون نبوشيو لا غاناش. دونك هذه الطريقه ديال الشيف سعيد ديال التزيين، وتبقى عندكم نتوما الطريقه ديال التزيين ديالكم، كل واحد يقدر يزين بالشكل اللي بغا. اول حاجه كريم، غادي نديرو اون غاناش 250 غرام ديال الكريم فريش نغليوها ونلوحو فيها 350 غرام ديال الشوكولا نوار غيش، نحركوها مزيان توجد لنا غاناش، نخليوها تبرد شويه، نضربوها في الباتور الكتريك طلع باش تولي لينا سوفلي اون غاناش مونطي باش نزينو بها تكون خفيفه في الماكله ديالها. من بعد غادي ندوبو 500 غرام ديال الشوكولا السوداء و150 غرام ديال اللوز محمر نلوحوها فيها ونزيدو عليها 50 غرام الزيت ونحركوها. دونك غتولي عندي لا غاناش واجده، عندي الشوكولا دايب ولي طرونش نقطعهم باش نزين بهم. اذا غادي نفضل ليا لا كريم فريش، نعطي ليها ربعه ديال لا كريم فريش، كنضيفو عليها 300 غرام ديال الشوكولا السوداء ونحركوها مزيان حتى تذوب كامله وندخلوها تبرد، ومن بعد نطربوها باش تجينا سوفلي بحال اللي كنا درنا في بونبون شوكولا. دونك خصني ضروري ندير لا غاناش بالعبار وضروري نخليها تبرد. اوكي اذا غادي نحاول نخوي لا غاناش لي صوت دابا في السمنه، ندخلوها الثلاجه تبرد واحد قسم كما قالنا ولا قسمين، ونضربوها بالفوي وغادي تولي سوفلي. خدينا ان غيبون يعني بالدا بلاستيك بحال هذا، هاد جبناه في الحافه ديال لاطابل. هاد الريبون هو هذا راه كيتباع عند بائع الحلويات، تنقطعو منو الطرف اللي بغينا. من بعد الشوكولا غيش سبيسيال درنا ليه لو طابلاج، ما درتش لو طابلاج لان فايتنا درناه في الطاس تاع لي بونبون شوكولا. دونك لاحظوا معايا تنغطس الموس ديالي بهذا الشكل هذا، وتنحاول نحط ماشي اي موس يخدم ليا. دونك خاصني بحال هذا الكوطو هذا هو اللي يمكن يعطيني هاد العمليه اللي بغيت. نحاول نجر عندي بشويه بحال غادي تنصوب دي فلور وريدات. يمكن ليا نزين بهم طبعا لو كاطو ديالي. اوكي تناخدو هاد الريبون هذا راه كيتباع، تنقطعو منه واحد الجزء تنحطوه هنايا فوق لاطابل. الشوكولا ديالنا غيش نوار درنا ليه لو طابلاج،
موس بهذا الشكل هذا، ماشي ديال الخضره، موس يكون بوانتي في لافان ديالو. تنحاول لاحظوا نغطس الموس ديالي في الشوكولا، نحاول بشويه نورك على الشوكولا ديالي ونحصل على هذا الشكل هذا. دونك تبقى تندير هذه العمليه على طول هذا الريبون هذا، على طول هاد لابوند، باش كنحصل على دي فلور اللي نقدر نزين بهم لو غاتو ديالي. فقط الراس ديال لو كوتو، ماشي الموس كامل. ونحاول نجر باش كنحصل على وريدات اللي يمكن ليا نزين بهم. من بعد كناخذوا هاد الباندات اللي صوبنا وتنحطوهم في المول ديالي طويل. وبغيت نقول لكم واحد الحاجه، بانني انايا راه درت شي شويه ديال الجليكوز في الداخل ديال المول باش يلصقوا ليا هاد البلاستيك ولا تتحيد. دونك تندير شي شويه ديال الجليكوز باش يلصقوا ليا ويتبتوا. دونك شويه ديال الجليكوز الداخل ديال المول باش نعطيهم هاد لا فورم بهاد الشكل هذا، وندخلهم المجمد. بعد ما يبردوا نحيدهم ونديكوري لهم. اذا لو كروكون ديالنا 300 غرام ديال الشوكولا، 50 غرام ديال الزيت غنضيفوه عليه من بعد ما ذوبنا الشوكولا، ونضيفو عليه لي زاموند هاشي محمرين 150 غرام. وهو لو كروكون ديالنا وجدناه. هذا هو اللي غادي نزينو به لو كاطو ديالنا من الفوق. دونك ندوبوه. دابا بقى لي نقطع لي طرونش، نطلع لا غاناش ونبدا التزيين تاع الكاطو ديالي. لا كاناش ديالنا من بعد ما بردات غنضربوها بالفوي باش تولي سوفلي طلع، ومن بعد نبداو كنزينو لو كاطو ديالنا. فوالا لو كاطو ديالنا خرجناه من المجمد. غادي نحاولوا نقطعوا نحيدوا ليه المول، نسخنوا الموس منشار هو الاول، نحاولوا نحيدوا المول من الجناب، ومن بعد نقطعوا باندا، نقطعوا دي طرونش، ونبداو في التزيين ديالنا تاع الكاطو تاعنا. غناخدو لي لونغيت بهذا الشكل هذا. بغينا نديرو دي طرونش اليوم. دونك غنحاول نقطع اون بون. كنسخن الموس فوق النار. تري بيان. كنحاول نقطع بالجهه الاخرى. دونك دائما كنستعمل موس نشار. وفوالا لو غاتو ديالي ها هو كي تيبان لينا. عندي بسكوي، عندي لو كروسيون، وعندي لا موس الشوكولا. اوكي. تنحاول نقطع بجوج ديال الصبعان. تنحاول ندير دو دوا شويه، وتناخذ قطعه العبار ديال الكاطو ديالي، ومن بعد تنهبط بالموس حتى وحده ونجرب لتحت. دونك كنحاول نقطع نقاد، ودائما كنمسح الموس ديالي من لا كريم ومن لا موس، وتنبدا تنقطع. تنسخن لو كوطو تنقطع حتى تنكمل الباندا كامله. اذا غنبداو ناخذ لي طرونش ديالنا ونقلبوهم الجهه اللي فيها لا موس، نغطسوهم في لو كروكون ديالنا، ونسوسو مزيان حتى تقاد منو الشوكولا ديالو يقبض في الشوكولا، ونحطوه من بعد نقادوهم فوق لي لونغيت. دونك نقابطو دائما لي رواير ديالنا
تنقصوهم غير النص ديالهم، وتنخليوه حتى تيتقطر منو الشوكولا مزيان، وتنحيدوه. فوالا. دونك لو كروكون فوالا. اذا لاكاناج ديالتنا هي مونطي، ضربناها مزيان بالباكور. غادي نحاولو نديروها في لابوش، نبوشيو فوق من لي كاطو ديالنا لي طرونش، ونزينوهم بلي شوكولا لي صوبنا. اذا بعد ما عمرت لاكاناج ضربت بالبوش بمقص، ما ضربتش هكذا فيرتيكال، ضربت في الجنب باش تخرج ليا لا ديكوراسيون بهذا الشكل هذا مثلا. دونك بحال سونطونوري، بحال الشكل ديال لي سونطونوري. دونك كاينين لي دوي اللي تيخرجوا ليا لاكاناج بهذا الشكل هذا، ويمكن لي انايا من البوش جوطابل ديالي نديرها راسي بوحدي. دونك فوالا لي طرونش ديالنا ديال رواية الشوكولا. بقات لنا دابا لا ديكوراسيون بالشوكولات من الفوق، ونكونوا كملنا التزيين ديالهم. فوالا تنحطو عليهم داك الشوكولا اللي زينا طالور من بعد ما برد، ونديرو عليهم شي شويه ديال السكر غلاس في هذا لو كوتي هذا. وهكذا تيكون الروايه ديالنا كملات وجدات، وهي هذه الصوره النهائيه ديال الروايه الشوكولا ديالتنا بهذا الشكل هذا. دونك فوالا تري بيان. دونك كان هذا الدرس تاع رويال شوكولا، نتمنى والله انه يكون حتى هو درس مهم ويكون واضح ومفهوم. وشكرا لكم، وفي انتظار اننا ندوزو لدرس اخر ان شاء الله.